وراح أعبئك. هاي صبايا، أنا صفا وأهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من مكياج وبنات. وقبل ما نبلش حلقتنا حابة أذكركم إنكم تعملوا اشتراك بقناة ميبلين نيويورك ميدل إيست حتى ما يروح عليكم أجدد صيحات عالم المكياج. وبدي لكم على شيء كتير مهم، لازم تشوفوا الحلقة للآخر لأنه إن بتوين حيطلع سؤال لازم تجاوبوا عليه حتى تربحوا كل البرودكتس اللي حنستخدمهم بهالحلقة. واليوم حلقتنا كتير مميزة لأنه اليوم هو يوم المرأة العالمي، وبهالمناسبة حابة أهني كل الصبايا بالعالم وخاصة بالوطن العربي. وحتى الحلقة تكون مميزة أكثر، اليوم حنستضيف مو بس يوتيوبر معروفة وكمان صديقة عزيزة على قلبي يلي هي ميمي من قناة اسوارة. ترى هاي بنات، ما بعرف إذا حتى حذروا إمتى نحن التقينا أول مرة. ما بعرف، بتذكري؟ احنا كتير مبسوطين عن جد بهالصداقة، وأنا أكثر، وكل مرة ألتقي فيك يعني أكتشف أشياء جديدة وأشياء أعلى. حبيبتي. وهلا أنا وميمي حنعمل تشالنج كتير مهضوم، لازم نعمل ميك اب نفس اللوك أنا وهي ب3 دقايق بس. والشخصية اللي اخترناها هي كليوباترا. ميمي كل شي لحال، صداقتنا لحال والتحدي لحال. وبما إنه اليوم العالمي للمرأة فرح نشوف مين الأقوى ومين اللي راح تفوز. فأنتوا خبرونا أنا اللي حيزبط مكياجها أكتر وتعمل كليوباترا صح. وهلا حنروح على الميك اب ستيشن. جاهزين صبايا؟ Let's do it. وهلا نحن بالميك اب ستيشن ومستعدين نبلش التشالنج تبعنا. مستعدين انتوا؟ مستعدة ميمي؟ Yes. Let's do it. Let's do it. حنبلش نعمل الميك اب لوك تبع كليوباترا. أوكي، أول شيء حنبلش بشو حتبلشي ميمي؟ راح أستخدم براو ساتن. أنا حستعمل نفس الشيء بس لون شوي أغمق. نعم. وهلا راح أعمل الأيلاينر تبعي. اوكي، انت ايلاينر، انا راح احدد تحت الحواجب. ميمي ها، شو كان اسمه؟ هذا هذا اللي بحط براو براو بريسايز. ميمي I'm taking your time. يا شيطانة. اوكي، بتلهيني ها؟ I'm gonna do a big wing. اوكي، الحين شو راح اسوي؟ راح امتلك الجولد اي شادو. هلا انا حاعمل اللبس. الايلاينر. خلصتي؟ اوكي، راح استخدم الايلاينر. احدد تحت عيوني. هلا حاحط شوي الجولد بالت لانه كليوباترا دائما معروفه بشفايفها الذهبي جولد. ميمي بتسرعي انت اللذيذ. ميمي I'm almost done. Really? أنا ميمي. think أنا فزت. اوكي، فشلت داري اعمل شو أنا كنت. You like it? أنا ميمي بما إنك ضيفتي وصديقتي راح أعطيك شوية وقت إنك تظبطي الميك اب تبعك. so sweet. اوكي، الشيء اللي سويته هو الكونتور ماستر برونز، وراح احطه. ملامح كليوباترا كانت كتير حادة. وعن جد تصوري لو كليوباترا كان عندها ميبلين برودكت حتى تعمل ميك اب تبعها. يعني كانت دائما انه كليوباترا معروفة بطلاتها وقديش تهتم بحالها وهيك. كانت جميلة كثير، يعني كل الناس كانوا بيبقوا كأنه قاعدين مع كليوباترا نحن. لا شو الصوفي بس على الميك اب تبعها يعني كثير معروفة انه بستايلها بكل شيء. كانت بتتميز بالجمال وملامحها حادة كثير. هاي اللبستيك السوبر ستاي. سوبر ستاي، I love it. شوفوا اللون قديش حلو. وعن جد بتم طول النهار. يلا ميمي استعجلي. يلا قربنا نخلص. اوكي خلصت. وهلا انتوا حتقولوا لنا بالتعليقات تحت مين كان مكياجها احلى ومين خلصت قبل. انا. انا. لا انا. انا. لا انا.
اوكي صبايا، وهذا هو الفاينل لوك. نحن الاثنين عملنا اللوك كليوباترا. خبرونا مين زبط اللوك اكثر، انا ولا ميمي؟ يلا اكتبوا لنا كومنت تحت من الرابحة، أنا ولا صفاء. عن جد كثير عجبني اللبستيك الأحمر مع الذهبي، وأنا كثير حبيت عيونك وما شاء الله التفاصيل اللي سويتيها هون كثير حبيت. ثانك يو ميمي. وكمان ما تنسوا تخبرونا شو البرودكتس اللي نحن استخدمناهم أنا وميمي حتى تحصلوا على فرصة تربحوا كل شيء استخدمناه اليوم. وكمان بتشكرك كثير صفاء على الاستضافة، الحلقة كانت كثير روعة، وكمان اتسليت كثير بهذا التشالنج مع اني انا الخسرانه للاسف. انا اكثر كنت سعيده بوجودك ميمي عن جد، يعني انت مثل ما قلت من قبل من اعز الاصدقاء عندي ومو بس صديقتي على اليوتيوب، فهذا الشيء كان بيساعدني to have you today، وكتير متحمسين نحن للاشياء الجاي كمان. وبنات اشتركوا بقناه ميبلين نيويورك ميدل ايست وتابعونا كل خميس. باي.